Ok, là sortez. Tout le monde va aller tirer dessus. Ok, tranquillement. Ok, go. Yes sir! Balou! Ok, c'est bon! Yeah! On met safety. On a de chasseurs. Good job. On a eu le On a eu le yes sir! Yes! C'est bon les gars! Yes! C'est bon les gars! C'est bon les gars! On a du chasseur dans le sang là. On va dire que c'est doudou. Ouais. Bon, en fait. Yeah, good done. Here. Shake. Parce qu'elle est blessée d'après moi. C'est celle qu'on a tirée tantôt. Oh, ah non, c'est encore marin. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كما شفتوا اليوم راني راح نديكم واحد المكازان. هاد المكازان هادية فيها برك فيها كاع الصوالح تاع لابيش اي اوسي لاشاس الصيادة ولا لابيش صيادة في البحر ولا في البحيرات، لان هنا موريال ما كانش البحر، كاين خاصة دي لاك وبحيرات وكاين تاني وديان وكلش، دونك كبيرة يعني فيها بحيرات كبيرة جدا تقول البحر يعني ما شاء الله تنمو كبار، دونك وفيهم الحوت وفيها الأسماك كبيرة. وتاني الصيادة كاين صيادات كما وريت لكم الفيديو اللي قبل، هذاك فيديو تاع دي كيبيكوا هنايا يعملوا في مونريال يعملوا لاشاس تاع الطيور، وكاين بزاف الانواع تاع لاشاس مش غير الطيور. دونك كما راكم تشوفوا هذه المغازان تبيع الالبسه وتبيع كاع الماتريال المستلزمات اللي الواحد باش يدير لاشاس، كما راكم تشوفوها الساكادو هذه كي يكون ليفاغ هذاك المونطو تاع ليفاغ اللي وريتها لكم قبيله، ولا البنطالون دو نيج ثاني تاع ليفاغ تاع البرد تاع الثلج كي يكون ثلج. هنايا عندكم ثاني لي جي بي اس كما كتشوفوها لي جي بي اس باش تعرف تروح وين تروح البلايص اللي تقدر تكتشف فيهم حيوانات. كاين دي جي بي اس سبيسيالمون تاع الحيوانات وين كاينين يعني باش تروح تصيد. هنا كاين دي زيكوتار تاع جوستومون لي زيكوتار هادوما مش عارفه بالك في الليل كي يبغوا يرقدوا ولا، مي كاين ماتريال يعني عجيب ما شاء الله، ماتريال كبير. هذه دي كوسان مخدات سبيسيالمون الواحد كان يكون تما مثلا بغى يتكسل يرقد ولا حاجه. دونك الماتريال كما كتشوفوها يعني انواع الانواع يعني ما شاء الله تاع الماتريال، كلها يعني دي ماتريال تري يعني متقدمه في متقدمين ولا ما نعرفش كاين راحت لي كلمه. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا هادوما كاع لي ساك نتاع لي راكيت جو كخوا ما شفتهمش مليح، مي ان توكا كاين لي كوتو كاين لي فوزي ميم تاع الصياده. كاين هنا الله اعلم راني وصلت وي هنايا تاع بلوس لي جيليت سوفتاج تاع البحيرات، هنا اللي كيمشيو يصيدوا في الوسط البحيرات الكبار. المره الجايه ان شاء الله نمشي نصور لكم بلاصه تاع البحيره. الخطه اللي فاتت انا درت لكم فيديو ديجا صورت لكم كاين بلايص كانت البحيره جامده وكانوا يديروا لابيش سوغ لا غلاس. دونك هنا هادو كاع تاع الصنارات تاع لي كانابيش كما كتشوفوا. هذه سي اون كومبينيزون يلبسوها فيها صباط فيها كلش، تلبس كاع ديريكتومون وتدخلوا في الماء باش ما تشمخوش الكسوه تاعكم. جايه جو كوا سي نيلون، دونك كي تدخل في الماء تدخل حتى للوسط حتى يوصلك الماء يعني فوق كرشك وما تشمخش. دونك تقدر تما تلقى الحوت فاسيلمون باش تدير باش تصيد. دونك هادو كاع راكم تشوفوا الصنارات نتاع لي كانابيش باش تاع الصياده. هنا عندكم كاع الماتريال توسكيي ماتريال تاع لي كانابيش. هنا انواع تاع لي كانابيش صغيره كبيره ميم تاع الاطفال، هم كان دايرين تاع الاطفال انواع بلي كولور دايرين لهم دي ديسان انيمي هكا باش يحبوا الاطفال في الصياده. هنايا كاين ايام في الصيف خاصه في الصيف
دايرين une journée des jours هكايا une ou deux jours je crois spécial que tu peux faire par exemple تقدر دير تصيد في كل بحيرات باطل. وهذه تاع لي زانسيكت تاع الحشرات كيما نقولوا هذوك لي بابيون الفراشات تو سكي يعني فراشات هذوك الانواع نتاع الحشرات هذيك اللي تطير. دوك بهادوما يحكموهم. دوك كاين الناس عندها هوايه كيما هكا يحبوا لا شاس. كاين الناس يحبوا لا بيش يحبوا الصيد في البحيرات. تلقاهم كيما وريت لكم اختلفت في فيديو في البحيرات في الثلوج وتلقاهم يصيدوا يقعدوا ساعات في ناقص 25 دوغري ولا ناقص حتى 30 دوغري تلقاهم يقعدوا. هذه دي بواط هذيك صغيره تاع لي كاناباش ونتاع تو سكي ماتيريال الصنارات نتاع لابيش. دونك هما دايرين في هذا الصف كامل تقريب كاع الحوايج اللي فيهم تاع لابيش. كيما هادو لي كرومبون هادو ديريهم تحت الصباط كي يكون الثلج. الناس اللي بغوا يديروا الصياده على بلوتو مش الصياده مي سورتو كاين حتى الصياده تقدر تلبسهم تحت البوط باش ما تزلقش في لاكلاص. دونك اللي يتمشاو فوق الماء هذاك كلاصي باش يروحوا يديروا لابيش. دونك عندهم هادوما يديروهم في لي بوط تاعهم. عندك لي ميتان هادوما لي غون كيما نقولوا الصباعيات هذوك تاع اليدين لي بوط الانواع تاع لي بوط هادوما لي بوط تاع ليفار تاع الشتاء. فيو كو الشتاء راح تخرج راح يعني فصل الشتاء راح يروح راهم دايرينهم دي تري بون بري. يعني كاين دي بوط كيما هذا كان الله اعلم 200 دولار هبطوه حتى ل 50 دولار. كاين انواع تاع لي بوط كاين اللي كيديروا 50% كاين 80%. وهاد النوعيه تاع لي بوط هادوما فريمون نوعيه جيده جدا يعني تقعد سنين ما تخسرش. يعني حتى اللي كتشوفوها لي سوليي ثاني هما تاع ليفار هادوما يلبسوهم مام في ليفار تلقاهم قطنين لداخل وكلش. دونك ولي بوط كاين انواع تاع لي بوط حتى اللي تقدر تلبسها حتى موان 40 دوغري موان 50 دوغري. دونك كيما راكم تشوفوا هادو كاع راهم حاطينهم اون سبيسيال من بعد باش يجيبوا حوايج تاع الصيف يعني سبيسيالمون تاع الصيف. دونك هادو ما راح يديروهم ليكيداسيون توتال. دونك سي دي تري بون بري. وهذه هي انا جبت لكم من هاد الجهه باش نوري لكم يعني لا شاس هنايا في مونريال يعني مشهوره اون توكا كندا. هادوما لي راكيت دو نيج. لي راكيت دو نيج كيكون الثلج بزاف باش ما تغرش رجلك كومبليتمون في لانيج تلبس هاد لي راكيت ديرهم وتمشى فوق الثلج باش ما تحصلش. كاين الناس يحبوا يديروا هوايه تاع سبور هكا يحبوا يتمشاو على الثلج كي يكون دوك الثلج بزاف وكلش يحبوا في الجبال وفي الاخر باش يروحوا يصيدوا ولا يروحوا مثلا غير يتنزهوا تلقاهم يدوا هاد لي راكيت ويتمشاو. كاين ما في المدارس تلقاهم يديروا هاد الدراري يلبسوهم هاد لي راكيت باش يمشيو زعما كاينه في لاكور هكايا تاع ليكول يمشيو في لانيج يتعلموا بيهم هكا كيفاش يتمشاو وكلش. دونك تما رياضه يعني سبيسيال. دونك انا جبتكم اليوم برك باش تشوفوا المكان هذا فيه تاع الصياده فيه اشياء يعني ما شاء الله بزاف سيتي تري غروند ماغازا اسمها كنديان تاير. هاد الماغازا كبيره ما شاء الله فيها ماشي غير تاع الصياده ولا تاع لابيش فيها كل شيء الرياضه كلش. ان شاء الله كل خطره نصور لكم جهه فيها. وهذا ما بقى لي نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله.